السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Olympiade, première bac, Sciences Maths 2022. Problème, soit x1, x2 jusqu'à x 2021, des nombres réels strictement positifs, montrer que, tel que sigma de k est égal à 1 jusqu'à 2022, 1 sur 1 plus xk est égal à 1, montrer que le produit de k est égal à 1 jusqu'à 2022, xk est supérieur ou égal à 2021 à la puissance 2022. Donc, comment on va faire pour démontrer ça? Donc, je peux effacer ça. Ouais. Donc, l'élément de réponse, donc ici, on pose yk est égal à exactement 1 sur 1 plus xk. Pour tout k, parcourt l'intervalle des entiers de 1 jusqu'à 2022. C'est bien. Donc, automatiquement, on a xk, on va écrire xk en fonction de yk. Parce que le problème, donc c'est ça. Donc, yk est égal à ça. Donc, ce qui implique automatiquement que yk fois 1 plus xk est égal à exactement c'est 1. Ce qui est équivalent que yk plus xk fois yk est égal à 1. معادلة من الدرجة الأولى. دونك اوتوماتيكمون هذا نجيبو للطرف الآخر يعطيك إكس كا كيساوي في إيكغيك كا كيساوي 1 ناقص إيكغيك كا. دابا نقدرو نقسمو على إيكغيك كا كار أون سي ان كومونتير أون كيل كو سوا كا appartient 1 jusqu'à 2022 واش عندنا إيكغيك كا est égal à 1 sur 1 plus xk بما أن xk موجب قطعا إذا هذا موجب قطعا وبالتالي نقدر نقسم إذا غادي نقسم مباشرة هنا على y. سي بيان. دونك هادي واش تعطينا؟ دونك البروبليم pour montrer que le produit de k est égal à 1 jusqu'à 2022 xk supérieur ou égal à 2021 à la puissance 2022, ce qui est équivalent à montrer que le produit de ça, le produit de k est égal à 1 jusqu'à 2022 de 1 moins yk sur yk أكبر من أو يساوي 2021 أس 2022. دابا إلا مونطرينا هادي رحنا مونطرينا هادي لأن سو سون إيكيفالونت. C'est bien. Je peux effacer ça. Or, sigma de k est égal à 1 jusqu'à 2022 yk كتساوي 1. C'est bien. لأن حتى هنا y تساوي 1 على xk. دونك هادي كتساوي 1 سو كي إيكيفالون بلون جي سوا جي ينتمي إلى المجال 1 حتى 2022 كما خديناه. واش يعطيك؟ يعطيك سيغما دو k est égal à 1 jusqu'à 2022 ياك دو y كتساوي لك y1 زائد نعتبرو بلي انه ما يكونش في لي زيكستريمون غادي حتى ل y جي اللي قبلو y جي موان 1 واللي موراه y جي بلس 1 وغادي حتى ل y 2022 ياك اللي كيساوي 1. هادي شحال كتساوي بالضبط؟ كنكتبوها بسيغما تكتب على شكل ماذا؟ هي سيغما من k كيساوي 1 حتى ل 2022 k ديفيرون دو جي ياك نتاع y k اوكي زائد y جي اللي بقى لنا غير هذا كاع غادي نحيدوهم نديرو عليهم لا سوماسيون. في هاد لا سوماسيون ندخلوهم في هاد لا سون سوف هذا غادي نخرجوه اللي كيساوي لك 1. علاش درنا هاد الشيء؟ بغينا نحسبو ديك لو برودوي د 1 ناقص y جي شحال تساوي. Ce qui automatiquement que 1 ناقص YG pour toute G appartient à 1 jusqu'à 2021 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لك هي لا somme
de K est égal à 1 حتى ل 2022 K différent de G نتاع من؟ نتاع Y. ياك سي بيان. غادي نوطيوها اطوال ولا 2 اطوال. سي بيان. دابا هادي غادي نستعملو واحد البروبريتي ديجا فيو بليزيور فوا، سي l'inégalité arithmético-géométrique. دابا rappel inégalité arithmético-géométrique, soit alpha 1, alpha 2 jusqu'à alpha n supérieur section à 0 des réels, on a sigma de k est égal à 1 jusqu'à n alpha k اللي كتساوي هي alpha 1 زائد alpha 2 jusqu'à alpha n، هذه أكبر من أو يساوي n la racine n de le produit alpha 1 fois alpha 2 jusqu'à alpha n اللي كتساوي هي n fois alpha 1 le produit de k est égal à 1 jusqu'à n alpha k le tout à la puissance 1 sur n. هي نفس الكتابة. سي بيان. دابا هادي غادي نستعملها باش تعطيني 2 étoiles implique 2 étoiles implique que quel que soit G appartient à 2022 تعطيك 1 ناقص YG اللي كتساوي سيغما de K est égal à 1 jusqu'à 2022 de YK K différent de G. شحال كاين من ترم هنايا؟ كاين 2021 ياك، لأن حيدنا الإكس الإيكغيك جي أوتوماتيكمون كاين 2021 ترم هنايا. 2021 يعني أكبر من أو يساوي 2021 هنايا سي إكزاكتومون 2021 يعني كاين 2021 إليمون ألفا 1 ألفا 2 جوسكا ألفا 2021 ياك. واخا لانديكاسيون كانت حتى ل 2022 كاين، حنا كنشوفو لو نومبر دي زاليمون يعني كاين 2021 مضروبه فاش لو برودوي من كا كيساوي 1 حتى ل 2021 بصح كا ديفيرون دو جي ما كانش هاد لاليمون ياك نتاع إيكغيك كا الكل أس 1 على 2021. سي بيان ياك. دابا عندي هادي غادي نولي ندخل عليها مره اخرى البرودوي ياك. كي غادي ندخل عليها البرودوي لان سو سون بوزيتيف ياك سو كي امبليك اوتوماتيكمون لو برودوي لان بور توت جي ابارتي ا سا نقدروا نستعملوها البرودوي جي ايت ايغال ا 1 جوسكا 2022 دو 1 موان إيكغيك جي شحال كتساوي لك؟ كتساوي لك هي هادي هي اكبر من او يساوي دخلوا البرودوي ادروات و اغوش البرودوي من جي كيساوي 1 حتى ل 2022 تاع 2021 فاش في البرودوي كا كيساوي 1 حتى ل 2022 بصح كا ديفيرون دو جي نتاع من؟ نتاع إيكغيك كا لو تو على بويسونس 1 على 2021. دونك هادي جو بي افاسي سا. دابا هادي نقدرو نخرجوها نعطيو واحد الغابيل لو برودوي دو اي ايت ايغال ا 1 0 حتى ل ان د الفا فوا ا اي افيك الفا نو ديبون با دو اي كتعطيك هي الفا عدد أس لي نومبر دو تيرم ان موان 1 0 بلس 1 في البرودوي دو اي ايت ايغال ا 1 0 حتى ل ان دو ا اي. سي بيان. دابا الفا 2021 جو لو رول دو الفا. دابا كي غادي تولي لنا هادي سو كي ايكيفالون سون غابيل هذا غابيل. دابا اش غتولي لك لو برودوي دو جي ايت ايغال ا 1 حتى ل 2022 1 ناقص إيكغيك جي اكبر من او يساوي شحال؟ 2021 لو نومبر دو تيرم هي 2022 ناقص 1 زائد 1 هي 2022 البرودوي ياك على برا لو برودوي دو جي ايت ايغال ا 1 جوسكا 2022 نتاع البرودوي من كا كيساوي 1 حتى ل 2022 كا ديفيرون دو جي دو إيكغيك كا لو تو على بيسونس 1 على 2021. اوكي نعقلو على هادي نسميوها 3 زيتوال. سي بيان جو بو افاسي سا.
دابا هادي واش تعطينا اور نجيو نحسبوها هادي غير هادي اللي بوحدها هادي اور لو برودوي دو جي est égal à 1 حتى ل 2022 نتاع من تاع البرودوي كا كيساوي 1 حتى ل 2022 كا ديفيرون دو جي نتاع من نتاع إيكغيك كا لو تو على بيسونس 1 على 2021 هادي كتساوي لك شحال؟ غادي ندخلو واحد الغابل اخر لو برودوي دو كا est égal à 1 jusqu'à n AI à la puissance r avec r est un nombre réel si le produit de k est égal à 1 jusqu'à n AI le tout à la puissance r avec r si r appartient à r خاصية كاينة شفتوها في البرودوي سي بيان هادي غادي نطبقوها avec r ici سي 1 على 2022 وهادي هي لا سويت اج هي هادي سي بيان يعني تعطيك سي اكزاكتومون كوا سي لو برودوي دو جي est égal à 1 حتى ل 2022 ياك لو برودوي دو كا est égal à 1 حتى ل 2022 كا ديفيرون دو جي نتاع من نتاع y جي لو تو على بويسونس 1 sur 2021 ها جي ريان في دونك هادي غادي نمسحها ياك جو بو افاسي سا دابا هادي شحال هادي غادي نكتبوها اون اكستونسيون شحال كتساوي لك نشوفوا البرودوي بور جي est égal à 1 تعطيك شحال يعني الجي يعني غتبدا هادي من 2 ياك الجي يعني بور كا ديفيرون دو 1 يعني تعطيك البرودوي دو كا ديفيرون دو 1 ياك كا est égal à 1 حتى ل 2022 كا ديفيرون دو 1 دو y كا مضروبه في البرودوي دو كا est égal à 1 jusqu'à 2022 كا ديفيرون دو 2 y كا وهو غادي حتى من حتى البرودوي كا est égal à 1 jusqu'à 2022 كا ديفيرون دو 2022 y دابا كتلاحظ معايا هادي بور كا est égal à الاخر شحال يعني ما كايناش غير الاي يعني كاين الاي 2 الاي 3 حتى الاي 2022 مزيان دابا في هادي ما كاينش الاي 2 ياك بصح كاين الاي يعني الاي نجيبها دابا هنا ياك كاين جوج كاين ما كاينش الاي 2 بصح كاين الاي 3 يعني الاي 3 تولي او كاري والاي هنا يوليو او كاري اوكي دابا في الثالثه كاين الاي كاين الاي 2 يعني يولي لك او كاري هنا او كاري وما كاينش الاي 3 الاي 3 راه ديجا او كاري لان كان جوج مرات نبقاو غاديين دابا شحال كاين نومبر اي ايسي هنا ما كاينش بصح كاين هنايا وكاين هنا وكاين هنا يعني كاين 2021 مره من هنا حتى 2022 عاود نمشيو للاي 2 الاي 2 ما كاينش ياك الاي 2 كاين هنايا بصح ما كاينش هنايا يعني كاين هنايا مره جوج من هنا ما كاينش بصح كاين اي 2 هنا كاين في الثالثه وغادي يعني كاين 2021 مره الاي 3 كذلك كاين هنايا وكاين في الجوجه ما كاينش في الثالثه بصح كاين اللي وراه يعني كاين 2022 ناقص 1 كتحيد غير 1 دونك اوتوماتيكمون اي تيرم كاين 2021 مره مثال اذا حطيتها بلي زيكستونسيون كذلك 2022 شحال كاينه مره ما كايناش هنا بصح كاينه من اللي قبلها لتحت يعني كاين 2021 مره دونك اوتوماتيكمون هذا البرودوي كامل شحال يساوي لك يساوي لك هو y 1 اس 2021 في y 2 اس 2021 هو غادي حتى ل y 2022 اس 2021 الكل اس 1 على 2021 هاد القيمه شحال تساوي بحال داك الرابط اللي عطيتكم في البرودوي غتعطيك اكزاكتومون سي لو برودوي دو كا est égal à 1 jusqu'à 2022 y كا اس 2021 على 2021 ولكن 2021 على 2021 شحال هي 1 يعني يبقى لنا غير هاد القيمه هادي سي بيان دونك هادي ادروات كتساوي هادي دونك 3 زيتوال امبليك دونك 3 زيتوال implique que le produit de K est égal à 1 jusqu'à 2022 نتاع 1 ناقص y K ولا جي بحال y جي أكبر من أو يساوي 2021 أس 2022 كما ذكرتوا معايا 2022 هذا البرودوي هذا كيساوي لنا هذا ياك وهذا ياك فاريابل ميات نقدروا نديرو هناك لأن عندنا فاريابل ميات ياك أكبر من أو يساوي هذه شحال سي اكزاكتومون سي لو برودوي
من كا كيساوي 1 حتى 2022 إكغيك. بما أن هادو يخالفوا الصفر كاملين نقد نقسم. إلا قسمت ياك شحال تعطيك؟ تعطيك هادي على هادي. لو برودوي من كا كيساوي 1 حتى 2021 إكغيك أكبر من أو يساوي هاد القيمة. وهادي دابري البروميير إيكيفالونس دابري إطوار إيكيفالون أ كوا؟ إيكيفالون أ لو برودوي من كا كيساوي 1 حتى 2022 من 2022 ياك إكس كا أكبر من أو يساوي هاد القيمة 2021 أس 2022. وبالتالي وصلنا للنتيجة المطلوبة. بالتوفيق لجميع الطلبة والطالبات. إلى فيديو قادم بحول الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.